الله غنكملو ليكزارسيس. دونك كنا حسبنا اف بريم ولقينا اف بريم هي هادي غاسين اكس موان 2 سور 2 فاكتور غاسين اكس موان 1 لو تو او كاري. دونك لا كيسيون 6 بغينا ندرسو لو سين الاشاره ديال اف بريم. اذا عندي هنا لو سين ديال اف بريم هو لو سين ديال غاسين اكس موان 2. علاش؟ لان المقام عندي ستريكت بوزيتيف، عندي المقام بوزيتيف. دونك لو سين ديال اف بريم هو لو سين ديال غاسين اكس موان 2، غاسين اكس موان 2. درنا طابلو ديال غاسين اكس موان 2، لو سين ديال غاسين اكس موان 2. دونك عندي من 0 حتى بلس لانفيني، عندي هنا لو سين بلس وعندي هنا لو سين موان. من بعد غنديرو طابلو دو فارياسيون، طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اف. دونك عندي من 0 حتى بلس لانفيني، من 0 حتى بلس لانفيني. اذا عندي اكس اف بريم وعندي اف دو اكس، عندي دو باغ في الان حيت الان ما كاينش في الدومين دو ديفينيسيون، عندي بلس لانفيني. هنا عندي اف بريم، ها هو لو سين ديال اف بريم. دونك اف بريم كتكون نول في الكاتر، دونك اف بريم نول في الكاتر. من الكاتر حتى بلس لانفيني عندي لو سين بلس، وما بين 4 و 0 عندي لو سين موان، دونك هنا موان. هنا اف ديكرواسونت، هنا ديكرواسونت وهنا كرواسونت. ليميت في بلس لانفيني، اذا ليميت لي في بلس لانفيني كنا لقينا هي بلس لانفيني. ليميت في بلس لانفيني لقينا هي بلس لانفيني. اذا نشوفوا لي ليميت، اذا لي ليميت اللي كنا درنا ليميت في بلس لانفيني لقينا هي بلس لانفيني. ليميت في 1 موان هي موان لانفيني، والليميت في 1 بلس هي بلس لانفيني. دونك هنا موان لانفيني وهنا بلس لانفيني. اف دو زيرو، اف دو زيرو غتعطينا هي زيرو. دونك هذا هو هنا اف دو 4، اف دو 4 هي 4 على غاسين 4 موان 1، غتعطينا هي 4 غاسين 4 هي 2، 2 موان 1 هي 1، هي 4. اف دو 4 هي 4. لا كيسيون اللي تابعاها هي لا كيسيون نيميرو 8. La question numéro 8, l'équation de la tangente. L'équation de la tangente au point d'abscisse 9. L'équation de la tangente كتكتب على هذا الشكل y égale f' de a facteur x moins a plus f de a. حنا الأ عندنا هي 9، هي 9 f' ديال 9 x moins 9 plus f de 9. y كتساوي f' de 9. غنمشي ل f' de x وغنعوض x ب 9. غنمشيو ل f' وغادي نعوضو، غادي نعوض x ب 9. اذا عندي f' هي غاسين x موان 2. اذا هنا غنعوض x ب 9 غتعطيني غاسين 9 هي 3، 3 موان 2 هي 1. ولتحت عندي غاسين 9 هي 3، 3 موان 1 هي 2، 2 او كاري هي 4 و 4 فوا 2 هي 8. دونك غتعطيني 1 على 8 في x موان 9 بلس f دو 9. غنعوض في f دو x، غنعوض في لا فونكسيون f دو x، غنعوض في f دو x غتعطيني غاسين 9 هي 3، 3 موان 1 هي 2، دونك 9 سور 2 غتعطينا 9 سور 2. وغادي نشرو غتعطينا 1 على 8 x موان 9 سور 8 بلس 9 سور 2 غتعطينا 1 على 8 x. وهنا غنوحد المقامات ب8 غتعطيني موان 9. هنا ضربت في 4 حتى هنا غنضرب في 4، 9 في 4 هي 36. دونك الطونجونت هي y كتساوي 1 على 8 x بلس
36 غنقصو منها 9 هي 27 على 8. إذن ها هي ليكواسيون ديال طونجونت. ليكواسيون ديال طونجونت au point 9. غنمشيو لا كيسيون 9. كالكولي اف بريم دو 4. السؤال 9 اف بريم ديال 9. كالكولي اف بريم دو 4. اف بريم ديال 4. دونك حنا عندنا اف بريم دو اكس. حسبنا اف بريم دو اكس لقيناها غاسين اكس موان 2 sur 2 فاكتور غاسين اكس موان 1 او كاري. غنعوض الاكس ب 4. دونك هنا 4 وهنا 4. غنحسب غاسين 4 هي 2 موان 2 على 2. هنا غاسين 4 هي 2 موان 1. دونك في 1 كتساوي 0. 2 موان 2 هي 0. 0 على اي عدد هي 0. دونك اف بريم دو 4 ايكال 0. اشنو هو الاستنتاج هنا؟ الاستنتاج هو ان سي دو اف ادمي une tangente horizontale au point 4 f de 4 f de 4. donc f de 4 عندي الفوق هي 4. هنا غاسين 4 هي 2 moins 1 هي 1. donc 4 d'équation. ونعوض. غنعوض فين؟ غنعوض في هاد العلاقه هادي. اف بريم شحال لقينا؟ اف بريم ديال 4 لقيناها 0. دونك هادي مشات 0. هادشي كله هاد البرودوي كامل غيمشي 0. غتبقى ليا اف دو 4. اف دو 4 ايكغيك كتساوي اف دو 4. شحال اف دو 4؟ هي 4. سيتادير ايكغيك كتساوي 4. لا كيسيون نيميرو 10. soit G la restriction de F. إذن G دي هي la restriction de F فينا بلاصة في 4 plus l'infini sur 4 plus l'infini. c'est-à-dire أن G de X كتساوي F de X فينا بلاصة في 4 plus l'infini. et G de X كتساوي F de X في 4 بلس لانفيني. يعني اي حاجه قلناها على اف في 4 بلس لانفيني راها غتبقى صحيحه بالنسبه لجي دو اكس. اذا لا كيسيون اللي عندي لا كيسيون نيميرو 10 ديمونطري كو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. اذا خاصني نبين باللي اف جي اي كونتينيو. اذا عندي جي دو اكس كتساوي اكس على غاسين اكس موان 1. خاصني نبين باللي جي continue sur 4 plus l'infini. donc on x هادشي الفوقاني y continue. علاش؟ حيت polynôme continue sur 4 plus l'infini. et عندي غاسين x y continue على 0 plus l'infini. donc راه continue على 4 plus l'infini. alors G est continu sur 4 plus l'infini. علاش؟ حيت car c'est le quotient. حيت هو خارج دالتين متصلتين. car c'est le quotient de deux fonctions continues. c'est le quotient de deux fonctions continues. الفوق عندي كونتينيو والتحت كونتينيو. دونك هذا فيما يخص لا كونتينيويتي. الشرط الاخر هو لا مونوتوني. الشرط الاخر هو لا مونوتوني. اذا قلنا اي حاجه قلناها على اف في 4 بلس لانفيني راها صالحه، راها هي نفسها غنقولوها على جي. اذا نشوفوا اف ما بين 4 بلس لانفيني عندي اف ستريكتومون croissante. donc G la même chose. G حتى هي strictement croissante. إذا دائما حنا في la question 10. donc et on a G est strictement croissante فينا بلاصة في 4 plus l'infini.
إذن جوج شروط لا كونتينيتي و لا مونوتوني. دونك j'ai admis une fonction réciproque اللي غنرمزو ليها بجي موان زان. اشنا هي مجموع التعريف ديالها؟ ديفينيسيون جي، مجموع التعريف تاعها هي جي. اشنا هي جي؟ هي اف ديال اي او بيان جي ديال اي، جي ديال اي. اشنا هي اي؟ هي الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون جي. اشنا هو الدومين ديال لا فونكسيون جي؟ اشنا عطاوني هما 4 بلس لانفيني. 4 بلس لانفيني هو اي، دونك عندي 4 بلس لانفيني. لا فونكسيون جي كي دايره في 4 بلس لانفيني كرواسونت، دونك هنا عندي جي دو 4 وهنا عندي ليميت ديال جي دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. جي دو 4 محسوبه، الليميت حتى هي محسوبه. جي دو 4 ها هي ليماج تاعها تحت منها، وليميت بلس لانفيني ها هي، دونك غتعطيني حتى هي 4 بلس لانفيني. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك. وهكذا سالينا التمرين ديالنا. بالتوفيق للجميع.